تنسمع شي الناس ولا شي لعابه ياك عطيتي المنتخب. واش عطيتي المنتخب؟ المنتخب ما تعطيه والو، هو اللي تيعطي. يعني ما نكذبوش على روسنا، ما عمرك شي لاعب عطى الكره المغربية ولا عطى المنتخب. المنتخب اللي تيعطي. وانا الكره ديال اللي لعبت المغرب اللي عطى، ما عمرني عطيت شي حاجة للمغرب. اش عطيت ليه؟ هو اللي فتح لي الابواب، هو اللي كنت على المغرب كنت معروف والناس تيحترموني في العالم كامل. ماشي انا اللي درت المغرب، المغرب اللي دارو. وعطيت جات الفرصة بالمنتخب الفرنسي، والمنتخب ديال فرنسا اللي كان فيه زيدان على هذوك اللي داو كاس العالم 98. ملي جيت بلادي، هو بلادي في القلب. اللي جات لي la convocation من المنتخب المغربي، قلت له هي هذه الفرصة، وهضرت مع الوالدين وقلت لهم غادي نمشي للمغرب. قلت لها لفرنسا مع مين؟ الوالدين عارف انه هو المغرب اللي هضرت، اللي مشيت مع فرنسا مع منين نجي المغرب، انا منين نجي نرجع للباب، وانا عارف هذا الشيء. وبلادي انا كنت كبرت هنا.